تو بي كونتنت كريتور او ازاي تبقى صانع محتوى. اتكلمنا المره اللي فاتت عن انواع المحتوى، ايه هي انواع المحتوى اللي عندي، واتكلمنا عن 5 انواع محتوى. وكالعاده نعمل جروبات النسخ بتاعتنا ونبدا نتكلم عن ونستفيد من الفيديو ونشوف ونعمل لايك للفيديو وسبسكرايب وشير لاصحابك عشان يستفيدوا معاك من الفيديو ده. دلوقتي احنا هنتكلم عن صناعه المحتوى. دلوقتي خلاص انا خلصت، انا حددت نوع المحتوى اللي انا هبدا فيه. خلاص نخش على جوجل ونشوف افكار الترندز الموجوده عندي على جوجل عشان اشوف اختار منهم فكره وابدا اصورها. وهتجيب الفكره هتعمل عليها فيديو سكريبت، وبعدين تبدا تصور قدامك، تبدا تفتح الكاميرا قدامك وتبدا تصور. خلاص طبعا كلنا فاكرين بقى ان احنا عشان نبدا ان احنا محتاجين بقى ايه، رينج لايت وافكتس وكاميرا 1000 ميجا بكسل. طبعا انت مش محتاج كل ده، كل ده ابسط ما يمكن. اللي انت محتاجه اساسا هو نور ربنا مش اكتر. الشمس، هي الشمس حاجه مجانيه وببلاش ومش محتاجه فلوس، هي مصدر اضاءه. تمام. نخش على تاني حاجه، الصوت. انت مثلا عندك مايك، خلاص حلو وجميل. ما عندكش مايك، ممكن تعمل تليفون تاني مثلا تستخدمه كمايك. مفيش تليفون تاني، خلاص صور بالصوت بتاع التليفون بتاعك. مش انت خلاص هو حلو هيكفي، مش هو مايك وبيسجل وبتاع، خلاص يبقى جميل حلو، انت مش محتاج اكتر من كده. طب ايه هي افضل برامج المونتاج اللي انا ابدا اعمل مونتاج عليها؟ حاجه انا عندي كاب كات، تاني برنامج عندي VN. دول من افضل البرامج في المونتاج، واللي هيقدر كل الاحتياجات اللي انت ممكن تحتاجها اساسا عشان تعمل مونتاج للفيديو بتاعك. خلاص يعني دلوقتي انت يعني ايه، مفيش سبب ان انت ما يخليكش تبدا. المفروض تبدا دلوقتي. كل الوقت دي انت بتضيعها وما بداتش فيها، حرفيا انت هتندم قوي كتير قوي على الدقايق اللي انت والسنين اللي انت هتضيعها دي وانت لسه ما بداتش. وهتفضل بقى مستني الكاميرا مستني الكاميرا والمعدات والافكتس، يبقى انت حرفيا مش تعمل اي حاجه. دلوقتي انا عايز اتكلم في موضوع ونصيحه من اخ لاخواته. لو انت داخل اليوتيوب او داخل السوشيال عشان الفلوس، يبقى ما تخشش احسن. لان انت لو قعدت تستنى، يعني انت داخل بقى مستني فلوس بقى، فلوس وفي فلوس بقى وبتاع، مش هتلاقي كل ده اساسا غير بعد وقت طويل وجهد. عشان عامله زي الزرعه، هي زرعه بمعنى اصح. انت بتحتاج تسقيها كل يوم وتحتاج تحط لها سماد فهتحتاج بتاخد منك وقت ومجهود، كأنه مشروع طويل الأجل يعتبر. بس كل اللي عايزه منكم ان انت تبدا وما تخافش، ابدا من قلبك كده، وابدا وافتح الكاميرا قدامك وابدا اصور. وان شاء الله اشوفكم في فيديو جديد، ونتكلم هعمل لكم كورس عن كاب كات وVN ازاي تعمل مونتاج عليهم، وهعمل لكم فيديوهات كتير مهمه هتفيدكم في صناعه المحتوى عندكم. اشوفكم في فيديو جديد، وفيديوهاتنا ان شاء الله تكون سبت وثلاث الساعه 5.